تعبت. بس اني طبيعتي انه اضغط على نفسي، اقاوم. فلبست بارحة، لبست كعب، بس شنو ما احكي لكم، رجلي ورمت وزرقة هسه، يعني اعتقد فسخ هو صار. فاليوم دا اريد البس عود همين كعب، محاضرة واحد هيك جديد وحلو، فرحانة بي. بس يعني حتى انه انا من اخذت شوية حسيت شوية برهاوة، هسه لا، ورمة، ف اصلا ما دا اقدر. فلبست flat وطلعت، قلت شو اسوي؟ بس دا اقول لكم على هاي فقرة الحمام، دير بالكم من عندها. يعني والله البارحة بس الله ستر. زين، قلت انه يعني لازم واحد من الله ينجيه من شغله انه يدفع صدقات، يذبح شيء، لان يعني اني وقعدت قلت ما راح اقوم. فالحمد لله، الف الحمد لله.